في نقطة حتكلم فيها. طبعا أول شيء تحية لهذا الرجل بيلينغهام، اليوم خيالي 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 خيالي. تحية لهذا الرجل أيضا خيالي خيالي خيالي، لعب في النص، لعب قلب دفاع في آخر المباراة. تحية للوحش، لعب نص، لعب مدافع، لعب ظهير أيمن. هذه اللقطة تلخص الموسم كله يا حبيبي. اللعيبة تاهين في الشوط الأول، وين تكتيكك؟ في نقطة عايز أتكلم فيها. تمام، نحن نخش في النقطة اللي أنا عايز أتكلم فيها. نحن لما لعبنا كورة في الشوط الثاني برشلونة ما في، برشلونة ما في. ده يدل على شيء، يدل على حاجة واحدة، إنه أنت عندك team لو لعب كورة لا حيوقفوا برشلونة ولا حيوقفوا من برشلونة ولا حبوبة برشلونة ذاته ما حتوقفوا. أنت عندك team خيالي، ولا سائل. لا تقول لي لامين يامال، لا تقول لي رافينيا، لا تقول لي بيدري. فريق ده لما لعب كورة في الشوط الثاني وين ديل؟ ما شفناهم ذاته، ما برشلونة دي ذاتها ما شفناها، كلها ما شفناها. ده يدل على شيء، يدل انه عندك team مرعب. والحقيقة انت كأسماء كلاعبين لا، ما في مقارنة، ما في الا ممكن لامين يامال اللي الوحيد اللي ممكن تخطه وتقارن بيه، لامين يامال في برشلونة. حتى رافينيا ما ولا شيء قدام الناس دي. لو كانوا في يوم وانه كان في مدرب بيعرف يخط الخطة، بيعرف يقدر يوجههم فنحن حرفيا نحن محتاجين مدرب. نحن لو جبنا مدرب no comment، no comment. حنتكلم السنة الجاية، بس ما حنتكلم بس بس الموسم خلاص انتهى. بس شفتوا اللي حصل في الشوط الثاني، شفتوا اللي حصل في الشوط الثاني.